بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. اليوم باغي ندير لكم الطعام الكسكس بالحوت. هذا من عادات المستغانمية، يديروا الطعام بالحوت. هي كاع en général المدن اللي جايين ساحليين عندهم الحوت، toujours يديروا الطعام بالحوت. كاين جيجل، كاين بجاية، كاع يديروا بالحوت. هنا راني فورت الطعام، شللته ودرت له الماء وخليته يشرب وفورته التفويره الاولى. وهنا في la cocotte درت الزيت وغادي ندير، عندي غير هادو زوج طراف تاع l'espadon، parce que ماشي كاع ناكلو الطعام بالحوت، نجمو تقولو c'est pour deux personnes. نديرو l'espadon تاعنا يتقلى في هذاك الزيت، ما غاديش نطيبوه 100%، غير باش يطلق البنه تاعه. نديرو هاد l'espadon في الزيت. هي تجيب لاغي تاني اللي تجي ملحمة كبيره، تجيب الحوت على الهبره. ها ولا الطعام راه يفور و l'espadon حمرتها à peine شوية، parce que من بعد نعاود نردها في المقله. نقلعها من la cocotte ودوك نزيد البصل. البصل انتي والكميه تاع les personnes اللي غادي ياكلوا الطعام، حنا ما عندناش بزاف. انا درت بصله كبيرة قطعتها قطع صغيرة ودرتها في داك الزيت اللي طاب فيه l'espadon باش يعطي له بنه الحوت. هو malgré ماشي مجهد بزاف، ماشي قاطع بزاف، mais غادي نعاونوه ب les épices تاع الحوت. هنا عندنا الثوم، نديرو مغرف تاع ثوم. هنا نديرو القوام تاع الحوت، c'est normal، parce que هنايا المرقه ماشي تاع دجاج، ماشي تاع لحم، تاع حوت. نديرو الثوم، نديرو الكمون، نديرو بزاف صوالح فيه. هنا عندي طماطم تاع حبه، درت غير حبه، و surtout الاكلات الصيفية toujours فيها الطماطم، فيها الدنجال، فيها فلفله. هاد نديرو الخضار الموسميه. هنا درت concentré tomate، هنايا معجون الطماطم. شوف جات هاد الاكلة، جات يا سلام، vraiment vraiment لذيذه، فطرت بها واستعشيت بها. هنا عندي la courgette، هنا الخضر نديرها كبيره، هذاك ماشي لفت، هذاك دنجال. وعندي الزروديه، عندي فلفله، كاع نديرهم كبار باش من بعد من نقطع الخضار تاعي طيقي تقطعيها. ساكون ديريها مقطعه غادي تحرحر لك في المرقه. درت البطاطا، انا ولادي يبغوا البطاطا، même الزوج يبغي البطاطا، يبغي المرقه بالبطاطا والحوت، ما ياكلش طعام هو. وهنا درت بهارات السمك باش تعطيك un goût يكون fort لهاد الحوت، ديري بهارات السمك. وهاد بهارات السمك انا راني دايرتهم، خدمتهم وحدي. هنا درنا الملح. بهارات السمك راني دايرة فيهم القشور تاع الكروفيت، القمرون، قشور تاع القمرون. مين تقلعي هذيك القشرة تاع الكروفيت قد بها، غسليها، نشفيها وديريها في ال four، تنشف لك، تولي كاع يابسه، ومن بعد تطحنيها وخلطيها بالبهارات، بهارات واحد اخرين تاع نديرو فلفله حمراء، نديرو الثوم، نديرو الثوم المجفف، نديرو الكمون، كاع اللي ندير في الحوت ديريه، خلطيه وديريه في un pot. انا دايرة قشور القمرون دايرتهم وحدهم، ساعة انا بغيت ندير les épices تاع الحوت، خلطت معاهم هذاك القشور تاع القمرون. زدت تاني الثوم. vraiment القشور تاع الكروفيت يعطولك un goût fort، جا ما شاء الله. هنا ما يجيب الزوج كمية قليله تاع القمرون، ما نجيبوش انا quantité كبيره. ساعة نقلع هذوك القشور نديرهم في الكوشة ينشفوا، يبسوا، ونطحنهم. هنا قلعت الطعام، هنا راني نشمخ فيه. حنا نشمخوه كيما هكا، كل خطره ولا الطريقة اللي نديرها. قضبت الطعام، شمخته مليح بالماء، وهذاك اللي يهود من الكسكاس غادي يهود حامي، نعاودو نردوه على الطعام. وتاني هذا تاع القصعه عاود رديتها على الطعام باش يشرب لك الماء، باش يجيك مشمخ ويجيك طري، parce que كل طعام عنده qualité تاعه، كاين اللي يجي طري وكاين اللي يجي زعما من تبغي طيبيه، كاين اللي يشرب لك الماء بزاف وكاين اللي لا. هنا نعاودو نردوه في القصعه، نحلوه، حليه مليح ونديرو له غير الزيت. هنا غير بهاد المغرف حلوا الطعام تاعكم. هذه ما شاء الله، هاد المغرف هذه اللي نرفدو بها سباغيتي ونرفدو بها جاية ما شاء الله. هذه كالخباشه، ما تخسرلكش الطعام، ما تيبسلكش الطعام، ما تعجنش الطعام. وهنا نديرو الزيت الاولى، ندهنها بالزيت ومن بعد عاد نديرو الدهن. شوفوا، ديروا الطريقة تاعكم تاع الطعام، كل واحد وعندها طريقته في الطعام. ديروا طريقتك اللي مولفه تجيك شابه وتجيك مليحة، ديري لها. والمرقه، ديري المرقه تاعي جات من ألد زعما المرقه اللي درتهم هي مرقه تاع الحوت، الحوت بالطعام. وهذا تاني نديروه للنافسه، تكون المرضعة اللي تكون ترضع وتكون مليح لها هذا الطعام بالمرقه تاع السمك. الام تاعي نعقل عليها الله يرحمها، كانت دير لنا المرقه بالبطاطا ودير هذوك الريسان الكبار تاع السمك، ديرهم في المرقه ويطلقوا ديك البنه تاع السمك، parce que الراس فيه البنه شابه. الا عندكم الريسان تاع الحوت، انا ما كاش عندي، ما كاش متوفر لي الحوت، الريسان تاع الحوت يجوا هايلين. ولا ديريهم تاني الريسان تاع الحوت، ديريهم في الماء يغلو مليح وسقي به المرقه تاع الطعام. زعما ديري الخضرة وتقلي، au lieu ديري الماء وحده sec، ديريه بالنكهه تاع الريسان تاع الحوت، تاني يجي رائع، تجي النكهة تاع الحوت تجي قاويه. هنا من حليته الطعام مليح، نغطيه ونخليه، نخليه يشرب، وتاني نعاود نفوره كيما دروك شرب ليها ولا ما شاء الله. عندي ما درت لها الماء، هي la qualité تاع الطعام اللي تشرب. كاين اللي ما يشربش الماء، كاين اللي غير تكثري لها الماء يتعجلك، وكاين لا، la qualité تاع الطعام تشرب. هذا ما شاء الله يشرب الماء. هنا التفويره الزوجة دوك نديرها في الكسكاس يفور وندهنه بالزبده. هنا من طابت لي المرقه وحليت la cocotte، دوك نجيب l'espadon تاعي نديرها في مقلة ولا طاجين صغير. هاي الماء هذا تاعه تاني نديروه parce que هو اللي فيه البنه. دوك نجبد المرقه من la cocotte ونديرها على l'espadon. انا على l'espadon مبغيتش نديرها مع الخضرة، خفتها لا يتحرحر ويتفتت لك. صح من ديريه كيما هكا ضامنه بلي l'espadon تاعك غادي يقعد هكا صحيح. صافي، دوك من نسقو نقلعو الخضرة وحدها، راهي باينة راهي حب حب، و l'espadon تاعك تاني راه كامل حبه كاملة. نديروه شوية مع المرقه يتكتك، يدي تاني شوية طيب، parce que ما طيبناهش 100%، طيبناه واحد 50% pas plus. والحوت ما فيهش الروح، تخافيش منه. انا هذه طريقتي اللي نديرها. والسمك علاه نديرها هكا؟ خاف عليه لا يتفتت، هذا ما كان. وطعامي راه تاني فور، تفويره الزوجة ندهنوه ونحطوه. من اسهل الوصفات اللي تلقي توجديها. تقولي الطعام بالحوت يجي غريب ولا، mais يجي vraiment لذيذ. هنا زدت الرند وغادي نزيد شوية توم en poudre ونزيد شوية كمون. هادو البهارات تاع الحوت، هادو كاع نديروهم. والرند ما تنساوش الرند، الرند يجي بنين في الطاجين تاع الحوت. هنا دوك ندير الثوم ونزيدو الكمون. هنا الرند راني ندخل فيه في المرقه parce que راه يفلوطي الفوق باش يدير المرقه تدي البنه. وهنا الاكلات تاعنا هادو المشهورين، مشهورين وقلال اللي يعرفهم، malgré مستغانم مشهورة بالحوت، ساعة قليل يدير لك الطعام بالحوت. كاين ناس اللي يديروا طعام بالحوت، ساعة شوية قلال، ماشي كاع الناس دير لك الطعام بالحوت. والجزائر كاملة كاع اللي في السواحل يديروا الطعام بالحوت، وهو de préférence هاد الهبره، surtout la raie هذيك عندها اسم واحد اخر، la raie اللي تجي كبيرة وتجي ملحمة تاني تجي بنينه. هنا غير بشوية المقله تاعك حركي بها باش ما تحركيش بالمغرف، sinon يتفتت لك الحوت تاعك. هنا غطيه وخليه يدخل له شوية طيب. هنا الكوكوطه تاعي تاني راني نشوف الرند تاني تاعها راه يفلوطي من الفوق، راني نسقم فيه. ودوك نقدر الكوكوطه تاني نهزها. ما تخلطيش بالمغرف. ها ولا الطعام تاعي من حطيته. هذه التفويره الزوجة. دوك ندير عليه الدهن الزبدة ونقدمه في الصحن. انا غادي نقدمه في صحن pour une personne، بالفرد الواحد، parce que انا قلت لكم ماشي كاع الناس تاكل لي انايا الطعام بالمرقه والحوت. انا اصلا الطعام تاعي اللي نديره تاع لبده، كاين اللي ياكل بالمرقه، كاين اللي ياكل باللبن، كاين اللي ياكل بالسكر. وكما الزوج تاعي ما ياكل لا طعام لا بالمرقه لا، نحط له المرقه وحدها بيها بالبطاطا والحوت وحده. ان شاء الله ماذا بيا انا هذا تجربوا هاد la recette، malgré تبان لكم غريبة، mais elle est c'est un délice، تجي ما شاء الله. surtout قلت لكم النافسات، المرضعات، اللي حديث الولادة، الناس اللي ولدوا جدد، مليح لهم هاد الطعام بالحوت. هنا درت في صحن، درت دوك نزوق بالبطاطا، la courgette والدنجال، فلفله. انا نموت على الدنجال في المرقه، كان تجيه غريبة الدنجال في المرقه، mais يجي très bon. و la courgette، انا ما درتش اللفت، لا عندك اللفت الكابويه الحمراء ديري. وهنا حطيت غير طرف واحد تاع l'espadon من الفوق، parce que قلت لكم الفرد واحد واحد غادي ياكل هاد الشيء. وزوقتها بشوية تاع بيض. ان شاء الله تعجبكم هاد la recette وتجربوها نبدلوا شوية من الاكلات تاعنا، malgré عندنا موروث كبير تاع الاكلات التقليدية ما نعرفوهمش. بكري كانوا والدينا يديروا هاد الشيء، صح حنايا ما مازلنا ما عرفناش هاد الموروث اللي خلاه لنا جدود. ها ولا زوقته كيما هكا. ان شاء الله يعجبكم وتجربوه وتفرحوا به. ها ولا قدامكم. وهاي اللي وريت لكم المرقه و l'espadon مازالوا باقي لي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.